الو، مين معي؟ حضرة المسؤول. اول شي مبروك القانون الجديد، برافو، ولك برافو كمان انكم اقريتوا الكوتا النسائية. ها؟ عم بمزح، بعرف انكم ما اقريتوها، بس حبيبي ما فيك تطالب بشيء انت حاصل عليه بالاساس. كيف؟ لمين قال انكم كلكم كمسؤولين بهالدولة رجال؟ ما قسم كبير من اللي عم بيديروا هالبلد مش رجال. لو انكم رجال كنتوا اقريتوا هالقانون من زمان، ما رجعتوا مددتوا لحالكم مرة ورا مرة ورا مرة ايه. نعم، أنا مني وعلي خيي مبسوط كتير إنه صار قانوننا نسبي، بس بالنسبة للمرأة اللبنانية أكثر شي بزعلها إنكم ما عطيتوها حقوقها، لأنكم طلعتوا بلا بيضات. ولك إيه، بلا بيضات. مين معي؟ مين معي؟ مع نبيل عساف.